كل مصري بيحضر إجراءاته علشان يسافر خارج مصر. الفيش الجنائي باعتباره أهم الأوراق اللي بتهم كل مصري لسفره خارج مصر. لو حضرتك بينك وبين زوجتك مشاكل ورفعت عليك أي قضية من قضايا الأسرة زي الحبس مثلا، الحبس ما بيظهرش في الفيش الجنائي. جميع قضايا الأسرة ما بتظهرش في الفيش الجنائي، ما عدا حاجة واحدة بس. لو أي شيء في محكمة الأسرة متعلق بجنحة، زي إيه؟ زي جنحة التبديد مثلا أو قائمة المنقولات، لأنه بيصدر عنها حكم جنائي صادر من محكمة الجنح، وبالتالي بينزل على الكمبيوتر. فحضرتك أصلا لما بتروح تعمل الفيش، من إجراءات استخراجه إيه؟ إنك بتصور بطاقتك، ولما بتصور بطاقتك لازم تختم صورة البطاقة بخدمة تنفيذ اللي هو كشف اوريدي عليك. فلو عليك أي حكم جنائي أيا ما يكون، الفيش مش هيظهر أصلا، عفوا الفيش مش هيطلع. وطبعا بما إن حضرتك جوه الاسم، فأحيانا بيتم التحفظ على حضرتك وتسليمك لمباحث تنفيذ الأحكام. على فكرة برضه، علشان الناس اللي بتكلمني على الإجراءات الدقيقة في كل موضوع، أنا حابب أنقل لك الإجراءات الدقيقة في كل موضوع. فبالتالي حضرتك لو عندك أي خلاف أو عندك أي موضوع وخايف منه، اكشف أو أي حد يكشف لك على البطاقة بتاعت حضرتك من خلال المديرية أو من التنفيذ اللي موجود في أقسام الشرطة، علشان تقدر إنك تخلص إجراءات الفيش بسلام. وشكرا جزيلا.